صلوات على محمد وآل محمد. صعدها صعدها. صلوات على محمد وآل محمد. عرفتها سمتي يعني، تدري ليش؟ نطلع للصيد. خوش، فالتعليقات هم نفس تعليقاتكم، فالابرز من التعليقات غيروا مكانكم. تدرون وين رحنا؟ مكان نظيف، الخيط ما يكلي. رحنا للداودي. خوش. وين ندلهم؟ رحنا المكان بعيد يعني بالاهوار مال البصرة، تمام. قعدنا لبين هناك ما صدنا، وهم كتبوا في التعليقات غيروا المكان. رحنا هناك يبا باخر الدنيا. صلوات على محمد وآل محمد. صعدها صعدها. صلوات على محمد وآل محمد. عرفتها سمتي يعني، تدري ليش؟ من جرة البيد مالك. يا الله يا الله، هذا يا ابو دخل للبث. جيبها حطها هنا، جيبها. يبغى اسد بالامر كله. يا دخل البث هسه جديد. حبايب اريدكم تكبسون، خلي يصعد البث حتى العالم يشوف صيد مالنا. خلي التكبيس يوصل لل100,000. شوف التعليقات. انا دريت بيك، انا دريت بيك. انا غلت عنه ما قلت. انت قلت عني خلنا نغلس، وانا غير شفتها ما شفت. انا اراويك تسجيل البث شلون دريت بيها اجت. تعليقات كذا تقول انا دخلت. والله انتم كلكم بيكم الخير والبركه. حبيبي حبيبي. ولك المعادي يسوى راسك، يوميا تكتب لي معادي بالبث. خوش، طيتك كتم امس ما فاد. شنو النفسيه التعبانه؟ ايوه دقيقة. اي طق لك سيجاره. من تروح 1000 فدوه بس للمعادي. وين بالبصرة؟ عليكم السلام. مورث. أول شي حضر كتب شنو الطعام؟ عجين. رنجة حطها الماء حطها عليه. رنجة؟ ها؟ رنجة؟ اسفنجة ماكو.